عزوز الحقلي بسرعة، الحقلي بسرعة. انت وين؟ انت وين؟ انا طالعة خرب. ان عزوز الحقلي بسرعة، انا ما ادري انا وين. لا تشاقين. انا هسه ما اعرف لو بالقادسية لو بالجادرية. اقول لك التليفون راح ياخذوه من عندي، راح ادز لك موقع هسه تعال. دزي لي ال location، بس دزي لي ال location. اقول لك ما ادري انا وين. اقول لك هذا شنو نوع الجلطة اللي صارت بي؟ ارد خطية. بدي كملي المقلب، بدي كملي المقلب. اكمل ارجع خبرة؟ ايه قولي، مو قطع التليفون ما ادري شو اسوي. ارد احد يذب علينا شيء صوت. مخرجنا ذبنا شو تريدين؟ لا قولي اخر شيء مقلب، بس كملي كملي وياه. ها قولي دعمت واحد مدو مني فلوس ما ادري، ما ادري تجيب لي فلوس وتعال. بعدك علي على الخط. اقول له بمكان ذابيني ما اعرف شنو. يلا. الو الو بابا تدري ال location ايش فيك؟ انا ما اعرف انا وين، انا بمكان ذابيني. شنو ذابيك فيه؟ انا كنت نايمة، كنت انا ما ادري انا وين، ذبوني بمكان جوا. شنو ذبوك مكان جوا؟ يا بحا موت من الضحك. بابا تدري ال location. الو ما اقدر. قولي مقلب. عزيز هسه يموت الولد بمكانه. ذابيني جوا بمكان. إذا بدنا مقلب مقلب، فاحنا مرة نسمع الكلام اللي راح ينقال ما بعد المقلب. ها هي خلي. احنا قلت له ذابيني بمكان جوا، قلت دزيني الموقع. بس خطيه قولي له مقلب. قلت له مقلب مقلب، ودق علي ما نجاوبه هسه لانه يتعصب علينا. عاشت ايدك. لا والله ممثلة بارعة.